حسين سلام على العطشان عند الفرايات وينك واحد يموت عطشان بصف نهر ليش سلام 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 على العطشان عند الفرايات سلام على العريان في الفلوات يا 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 سلام على الشيب الخضيب سلام على الخد الدريب ويلي ويلي سلام على الجسد الزليل عزي يا يا عزي يا يا الزهراء تبكي على وليدها اللي كانت وهي حامل بيناغيها يسولف وي ام الزهراء يدخل رسول الله على مولات الزهراء يلقاها تبكي بني فاطمه ما يبكيك تقول يا باب يا سلطان الدموع يا علي بن موسى أبا إن الجنين الذي في بطني يكلمني بني ماذا يقول تقل أبا إنه يقول أنا الغريب مرة ثانية يدخل رسول الله هم تبكي مولات الزهراء ما الخطب يا فاطمة يا يا قل أبا الجنين أيضا يكلمني شي يقول هالمرة عزيز قلب الزهراء قل أبا إنه يقول أنا العطشايا مرة ثالثة يا علي بن موسى أم يدخل رسول الله هالمرة الزهراء تبكي غير تبكي بصوت عالي مولاة الزهراء بني فاطمة ما الخاطب وش صاير بوي تقول لا أبا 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 إنه يقول أنا المذبوح حسين ساكت ها والله حق هي الزهراء حرام تبقى ساكت بمد السيد الشهداء ايش ظلت تصيح الزهراء رسول الله وين الزهراء يصيح حسين يقول يوم يوم من الايام تهب عاصفه اي بيني وبينك الغريب ما يدري بيها البعيد ما يدري بيها انا وياك تهب عاصفه كان مولاي الحسن والحسين بعدهم صغار الله اكبر يجون يدقون الباب يطلع رسول الله يشوفهم متربين يشبقهم يطببهم للبيت
بس كون عندك قلب ها وانا اقرا لك. يقول شبقهم رسول الله شالهم وظل يركض بيهم بأبي يوم وهم بهاي الحالة يتامى الزهراء. الله أكبر ولا اجوا متربين الرسول الله. شافهم رسول الله متربين. ابكي على يتامى انت هسه ابكي على يتامى. يتامى الزهراء امير المؤمنين اخذ مولاي الحسن ورسول الله اخذ مولاي الحسين. مولاتي الزهراء جابت لهم ماي. يقول نزل جبرائيل على رسول الله قال له مولاي هذا الماء يتغسل بوجه الحسين وراس الحسين. يقول رسول الله يريد يمد ايده ما يقدر يمد ايده على غزيد الزهراء. مولات الزهراء تقول له ليش ليش ابه. يقولها والله مالي قلب امس هذا الخد الترف وهسه وين الخد الترف تحت حوافر الخيل حسين.